السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم toujours كاين جديد، جبنا لكم la chambre كراميلا خوتي اللي خرجت تحفة ما شاء الله، اللي تحتوي على deux portes ouvrantes، deux portes coulissantes خوتنا، وعندك le lit تاعها كما راكم تشوفوا فيه، يعني تحفة ما شاء الله. coiffeuse تاعها اضربوا فيها لمحة خوتنا. نوصفكم la chambre كراميلا هذه خوتنا، الشكل الخارجي تاعها اللي فيه le haut تاعها خوتي اللي فيه deux spots الفوق كيما راكم تشوفوا فيه. نحطوا مع ال côté تاعها خوتنا، finition ما نحكي لكمش خوتي، en bois rouge، la carcasse تاعها كامل en bois rouge خوتنا. على بالي بلي ما شفتوش ال côté، mais شوفوا منا خوتنا كيما راكم تشوفوا. toujours نبقاو مع le bas تاعها خوتي من تحت اللي مرفود على القاعة، comme un pied في الوسط. les séparations تاعها خوتي ما نحكي لكمش، toujours تحفة ما شاء الله خوتنا. درنا لكم design هذا خفيف خوتي في الباب على اليمين وعلى اليسار، وفي ال milieu تاعها خوتنا خدمنا لكم les côtés fumés كيما راكم تشوفوا، خدمنا لكم الزجاج تاعها بلا ciselure خوتنا. كنتو مع الشكل الخارجي تاعها، راح ندخلوا لداخل على اليمين. بسم الله خوتنا، فيها quatre étagères plus 5 دفات خوتنا، تما ترفد لكم ما شاء الله خوتي. نروحوا لل milieu تاعها كيف كيف خوتنا، quatre étagères وشنو عراض شوية. عندكم le bas تاعها multipli خوتي. نروحوا لل milieu تاعها كيف كيف، نقعدوا toujours في ال milieu خوتنا. عندكم طاجيره plus la tringle الداخل خوتي ما نحكيلكمش، يعني تحفة ما شاء الله. الراية تاعها خوتنا ما فيهاش الحس كيما راكم تشوفوا. وعلى اليسار خوتي واش كاين على اليمين؟ كاين على اليسار quatre étagères plus 5 دفات خوتنا. نروحوا le lit تاعها، le lit تاعها اللي فيها 60 sur 90 خوتي للداخل كيما راكم تشوفوا فيه. ال grand dossier تاعها خوتنا تحفة ما شاء الله. ال capitonnage تاعها خوتنا بالو خدمنا لكم في الباج تحفة ما شاء الله. درنا لكم un design باش يجي متناسق مع الباب خوتنا كيما راكم تشوفوا. نروحوا خوتي ال petit dossier تاعها اللي خدمنا لكم اثاث ثقة toujours تخمم فيكم خوتنا، يعني حنا خدمنا لكم coffret كيما راكم تشوفوا فيه. ال dossier تاعها toujours imperméable خوتنا. نروحوا la table de nuit تاعها خوتي، la table de nuit تاعها خوتنا خدمنا لكم قاعدة زجاجيه fumée كيما راكم تشوفوا مرفوده على القاعة. ندخلوا لداخل خوتي، finition هبال خوتي، قوة ما شاء الله خوتي، صدقوني غير هبال. نروحوا la coiffeuse تاعها خوتي، la coiffeuse تاعها خوتنا كيما راكم تشوفوا elle partagée، فيها quatre tiroirs مرفوده على القاعة، فيها قاعدة زجاجيه fumée، l'encadrement تاعها كامل en bois rouge خوتنا. نبداو لكم tiroir صغير هذا خوتنا تحفة ما شاء الله خوتنا، les colliers الحق هنا يتستوبا خوتنا كيما راكم تشوفوا خوتي كلش ماشي خوتنا. عندنا الثقة والسعر تاع كراميلا هذه خوتنا كنتو مع la chambre تاعها، السعر تاعها يواسي 12 مليون و800 مع النقل والتركيب خوتنا 48 ولاية، وال pack تاع الثقة راكم تعرفوا خوتي، زيدوا ضربوا فيه لمحه. سلام. وعندكم ثاني متابعينا الكرام le pack promotion اللي فيه sommier coffret، matelas D 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين ونص برك. وعندكم le pack D 25 اللي فيه sommier coffret، matelas D 25، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين برك. نشكركم خوتي على متابعه هذا الفيديو اللي كان رائع بزاف، بحضوركم، باعجاباتكم، تعليقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.